اول مطبعه في مصر كانت المطبعه الاميريه في بولاق 1820 محمد علي. اول كتاب اتطبع كان معجم عربي ايطالي. المطبعه اللي هنخشها النهارده شغاله من 1897. انا قلت شغاله ما قلتش موجوده عشان هي شغاله لحد النهارده. مكن من 1900، في مكنه من 1901 بتطبع احرف بالرصاص، احرف هيروغليفي ولسه شغاله لحد النهارده. هنخش المطبعه بتاعه المعهد الفرنسي للاثار الشرقيه، نتفرج على المكن التحفه ده ونحكي. ليليان هاي. يلا هاي. اشرحي لي بقى المكن ده من الاول بقى. من الاول الكلافيه ده. طيب احنا دي المكنه اسمها المونوتيب، موجوده دي ودي. هي مكونه من قطعتين مع بعض. كيبورد تمام، في زي زراير بيبتدي يدوس عليها حسب المانuscript اللي معاه. يعني زي احنا مثلا عندنا ده هنا، ده اللي عايزين نكتبه مثلا. كل كليك بيدوس عليها بتروح عامله هنا خرمين في اماكن مختلفه. السنان اهي اللي بتبتدي تطلع وتخرم في البكره دي. اوكي، احكي لي بقى. ادوس على الزرار من هنا، بيحرك لي ده من هنا، يحرك ده. لما يحرك أيوة. ده يحرك لي بقى معايا لورا. لورا هيحرك لي دوت، يحرك لي 2 من هنا، واحد هنا واحد هنا مثلا، زي البيانو شويه يعني. الخرمين قصاد بعض بيديني رقم الحرف. وعندنا البوند دي مكتوب عليها 10.5. اوكي، يعني لو عايز اغير الفونت بشيل البوند دي وبحط بوند تانية بفونت كده. تاني او بحجم مختلف. بالظبط. واو، وده بقى البورد احنا غيرنا، ده البورد ونيجي نحط بورد عربي بقى ونحط بورد انت بتعمل كليك علشان تقلب من لغه لغه، احنا بنشيل كلافيه الرومان والعرب واللي هو اللاتيني ده. بعد كده هناخد البكره دي اللي تسجل عليها التكست ونبتدي نحطها في الجزء الثاني من الماشين اللي هو بقى هنبتدي نعمل سبك الرصاص. تمام. دو كاركتير الرقم والحرف مع بعض ده قصاد ده يبتدوا ياخدوا شكل الكاركتير اللي هو داس عليه هناك بس بالمقلوب. تتركب جوه المكنه هنا عشان يسيح. ده الرصاص هنا. اوكي. هي بتبقى البتاع طويله جدا، بار طويله، ويبتدي يسيح جزء حسب الاحتياج القياس بتاعه. ودي رصاص برضو بتتحط تسيح، اللي بسايح على درجه حراره فوق 350 درجه. تطلع من هنا زي ما حضرتك شايف حرف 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 لحد ما تعمل سطر، ويبتدي يمشي وينضم للسطر اللي قبله وتعمل لنا الصفحه كامله لحد ما تعمل صفحه كامله. اوكي، يعني دي صفحه كامله بس طبعا هي مش باينه عشان هي معكوسه. طبعا دي بقى الهيروغليفي ده بالظبط. ده اساس انه يبقى في مطبعه هنا في المعهد الفرنسي، انه نقدر نطبع النصوص بالهيروغليفي. ايميل شاسينا ده كان مدير المعهد لمده 12 سنه، فرسم بايده وساعد انه يتعمل حوالي 700 رمز هيروغليفي. ومع استمراريه المكنه دي وشغلها على مدار السنين عملوا حوالي فوق ال 6500 حرف. دي اهميه المكنه دي مكنه من اقدم المكن اللي موجوده عندنا. دي اكواد. الرمز ده رقمه مثلا 1456، اللي جنبه 1555. عايز اعمل لوحه هيروغليفي، بشوف الرسمه، اشوف الكود بتاعها، اقوم رايح على الكيسز دي، اقوم واخد الرمز على طول. بالظبط كده. فتسهل لي احنا بنتكلم في الوفات مؤلفه من الهيروغليف، من الحروف والرموز المختلفه. مرات بيبقى حاطين الرسمه بتاعته طبعا بالكود عشان حتى يقدر يشتغل. ودي بقى الفونتات، ودي بقى ده زي الفونتات بتاعتنا على الكمبيوتر، رومان تايمز ومش عارف ايه والكلام ده كله. وهتلاقي بمقاساتها وايتاليك وبولد وكل حاجه. متخيلين صفحه فيها كل الاحرف دي تاخد وقت قد ايه عشان تتعمل يدوي، حرف حرف، مش المكنه التانية اللي بتنزلك الصفحه كلها وانت تعمل بس تظبيط. دي حرف حرف. يعني انا متخيل الناس اللي كانت بتطبع لما يجي لهم ورقه مليانه هيروغليفي كده، لما كانوا يجوا يطبعوا المعابد، عشان كانوا بيعملوا المطبعه دي عشان خاطر ينقلوا كتابات اللي على المعابد. انا متخيل يعني كان منظره عامل ازاي لما يلاقي ورقه زي دي، يعني لو مش هنروح النهارده. حتى الخرطوش عباره عن تكوين جزء وجزء وممليه باتجاهات لانها بتختلف حتى مقاساتها. اوكي، فناخد الصفحه زي دي عشان نضمن بقى ان احنا ما نغلطش في مليون ورقه، نقوم جايين على المكنه بتاعه البروفا دي نطبع ورقه واحده بس. دلوقتي احنا حطينا الصفحه هنا، هنحط عليها حبر بالظبط كده عشان يعني دي بروفا. احنا بنطبع ورقه واحده بس نتاكد ان كل حاجه مكتوبه صح. لو في حته هنا مثلا فيها اللي هي السبيس، حته فاضيه، برضو بنحبر عليها ولا لا؟ الحبر بيطلع على العالي بس، بيطلع على العالي بس. تمام، فتفضل الحته فاضيه زي ما هي. خلينا متفقين ان الحاجات دي عاده ما بيبقاش فيها اي حاجه فاضيه، فالفاضي ده هو عباره عن
رصاص بس اقل. اقل شويه صح. نحط بقى الورقه بالظبط. دي، بنعمل الترابيزة ورقه بتتقفل. واحده بالظبط. اللي هي البروفا البريسيون فيها فيه، فهي طبعها وندخلها ورقة. تمام هنا كده، وبعدين يعمل بريس. وبعدين بقى دي نرفع هنا، دي تضغط بالظبط، لان تضغط الوزن اهو. الوزن ده بيروح ضاغط على الورقه هنا، تطبع، نطلعها. ممكن المكنه دي تتحط في الجيم عشان الناس تلعب عليها رياضه. ورينا بقى. تمام تمام اهي. بروفا بقى، ناخد الورقه دي نبص نقراها كده نشوف كل حاجه مكتوبه صح، وبعد كده نقوم رايحين بقى بالصفحه دي بالظبط على المكنه اللي بتطبع، بالظبط، اللي هي المكنه دي اللي هي البدال دي اللي هي بتاعت المنشورات. احنا متفقين. بتاعت الابيض والاسود فاتن حمامه. مفيش حبر خالص. خلاص يبقى مش مهم نشغلها. ممكن احنا دي يحركها لك لكن مش هتبقى اوكي. يعني هو بيدوس البدال هنا، والبدال ده يقوم قافل، يقوم هو ساحب بايده الورقه حاططها هنا المطبوعه، وياخد ورقه فاضيه يحطها هنا، تقفل تاني، تطبع، ياخد هنا يحط هنا بالزبط. يعني برضو والتحبير كان بيبقى على السلندر ده. تمام تمام تمام. ميرسي يا استاذ هاني، شكرا. كلها مكن عضلات يعني. كله مكن عضلات. بالايد وبالرجل وبكل كله حاجه. مكن عضلات فعلا. دي بقى الهايدلبرج بقى، دي بعد كده الحديثه. الهايدلبرج ده مكان الماني، دي بس انها جت كريبليسمنت للثانيه البدال، فما فيش بقى يعني احنا ممكن نفس الاسطمبه دي بتتحط هنا برضو، مش اسطمبه مختلفه، نفس الاسطمبه هي نفس الطريقه. اهو هنشغلها اهو. شفتوا بتاخد ورقه هوب، هي بيسموها طاحونه الهواء والمروحه. بصوا الحركه بتاعت الايدين هنا باينه الحركه قوي بقى. دي واحده عامله زي المساحه. احنا شايفين منظر الصفحات اللي كانت بتتجمع ازاي. تسيب الصفحه، كل صفحه دي كل كتاب مثلا فيه 100 صفحه هيبقى فيه 100 اسطمبه زي دول. الكتب دي كانت بتعدي 300 صفحه. ده حقيقي، احنا الكتب كانت عظيمه. ايوه، فلما تيجي صفحه زي دي في اول الكتاب فيها سطر واحد، نقول له ليه بتعمل فينا كده؟ قاعد يجمع فيها. انتوا متخيلين كميه التعب عشان تطبع صفحه واحده في كتاب هيروغليفي؟ حرف جنب حرف جنب حرف، وكل حرف منهم يتحط بالعكس عشان لما يطبع يبقى معدول. وغالبا اللي بيطبع ده ما بيقراش هيروغليفي. فانتوا متخيلين عشان نقرا ونتعلم ونشوف كان مكتوب ايه على المعابد كانوا بيتعبوا ازاي؟ تحيه لمهنه الطباعه، وتحيه لكل واحد بيطبع كتاب عشان يخلي البعيد بالنسبه لنا قريب. صباح الفل.